Toujours ما رانيش ساكت على حقي، toujours نفس الموال، نفس الحكاية، نفس السيناريو. ما رانيش ساكتة على حقي، 7 سنين وانا مازالني في نفس الموال، في نفس السيناريو. اليوم رانا 17 فيفري 2026، مانيش راح ناوية نحبس، مازالني في الفيديوهات ومازال نعاود نخرج بالكرتون قدام مقر البلدية سطاوالي. Malgré الحكم خرج ضدي، انا ما رانيش رايحة نطبق الحكم هذاك، الحكم الظالم اللي حكماتو عليا شراقة ما رانيش راح نطبقو. الله يسهل عليهم. الله غالب، احنا ما عندناش العدالة. كي كتبت لي ورحت للعدالة ودخلت للمحكمة، دوك فهمت بلي ما عندناش عدالة في البلاد. هذه هي الحكم اللي حكمته القاضية والوكيل الجمهورية، حكم ظالم، ظالم مليار في الساعة. باينة بلي حكم مسبق أصلا، باينة حكم مسبق. أنا كي قلت رئيس البلدية عنده دراهم وعنده نفوذ، أنا ما غلطتش. أنا كي كنت نقول بلي رئيس البلدية توفيق حراق سابقا اللي سرق لي داري الحقيقية اللي عطاها لي القانون، وقلت باللي عنده نفوذ وعنده دراهم، أنا ما غلطتش. هاي ليك la preuve، المحكمة جات ضدي مسبقا، باينة بلي حكم مسبق. ما شغل déjà هذاك كاع واش صرا في المحكمة، روحي ورواحي، روحي ورواحي، كانت زيادة genre prestige برك، genre منظرة فقط، أما الحكم كان باين.